داخلين على رمضان وكل سنة وانتوا طيبين يا رب. ومن أكتر وأسهل الحاجات اللي بحب أفرزها هي الطماطم، بتسهل كتير قوي. حتى لو الخضار مش موجود عندك فالطماطم بتبقى موجودة. أي نوع خضار تجيبيه الطماطم موجودة، مكرونة هتعمليها الطماطم موجودة. فالطماطم وجودها في البيت مهم جدا. حتى لو كنتي شارية الطماطم بتاعتك مش حمرة فانتي هتفرزيها هتطلع بالحمار والجمال اللي انتوا شايفينه ده. وقبل ما ابدأ الفيديو انا اسماء طاهر، اول مرة تشوفوني اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس وما تنسوش اللايك. ضروري تفعلوا الجرس علشان يوصل لكم اي فيديو جديد انا بنزله ان شاء الله. هنا كنت غسلت الطماطم وضفتها في الحلة اللي انا هحطها على النار بيها. وبعدين قبل ما اكمل الطماطم كلها يعني حطيت شوية من الطماطم. وايه القطعة اللي انا حطيتها دي؟ قطعة من البنجر، قطعتها وحطيتها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وكملت عليها رص الطماطم، وكمان حطيت معلقة من السكر كمادة حافظة، بس ده ما جاش في التصوير. يعني قبل ما نرفعها على النار كمان هنحط لها معلقة من السكر. هنا كده رفعتها على النار، على نار متوسطة. وبعدين غطيتها. هي ما بحطلهاش مية خالص، هي بتنزل مية وبتاخد لها كام غلوة كده توصل للدرجة اللي انتوا شايفينها دي. بنقفل عليها نستناها تبرد تماما. وبعدين نبتدي ان احنا في الخلاط هنضيف شوية بشوية. وبعدين قطعة البنجر اللي احنا حطيناها دي قطعتها لكذا قطعة، علشان كل شوية بضيفهم في الخلاط بحط لهم قطعة من البنجر وبضربها معاهم. طبعا زي ما شايفين الطماطم بتاعتنا مش حمرة، والبنجر خلاها لونها تحفة وروعة جدا. مش بس لون، كمان فايدة. يعني حطوا البنجر ضيفوه مع الطماطم والنتيجة هتعجبكم جدا. في طريقة تانية كنت عاملاها برضو، لو انتوا ما حطيتوش البنجر معاها وهي على النار هسيب لكم الطريقة دي في صندوق الوصف ان شاء الله. بعد ما بضربها بصفيها في المصفى زي ما انتوا شفتوا كده. هنا خلاص كنت صفيتها، هبتدي ان انا اضيفها بقى في اكياس تلاجة، في علب، زي ما تحبي انت عايزة تفرزيها ازاي. وانا بضربها في الخلاط ما ضفتلهاش برضو ولا نقطة مية، هي بالتالي كانت منزلة المية بتاعتها. وطبعا شايفين لون المية كان حلو ازاي. ابتديت ان انا اضرب شوية بشوية وكل شوية بحط لهم من المية اللي نازلة من الطماطم. هنا لو هتحطي في اكياس تلاجة فانت ضروري لما تحطي في الكيس تعمليه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، علشان ما ياخدش مكان في الفريزر عندك وتحطيه فوق بعض زي كده ما يكون بترصي هدوم فوق بعضها. يعني بمعنى اصح ما بنربطش الكيس على اخر الكمية اللي انا حطاها ونضيقها قوي. لا، احنا بنوسع الكيس وبنربطه علشان لما نيجي ننيمه ياخد الوضع اللي احنا عايزينه. وده كان لونها وشكلها طبعا حلوة جدا. وطبعا البنجر مفيد جدا مش قادرة اقول لكم. انا هنا موقفة الاكياس بس في الفريزر انا رصيتهم فوق بعضهم زي ما قلت لكم، ما يكون بنرص هدوم فوق بعضها كده. وده سهل كتير قوي عليا. بحب اكتر قوي ان انا افرزهم في علب زي ما شايفين كده. بس برضو قلت اكياس مفيش مشكلة منها برضو، بس العلب بالنسبة لي انا افضل بكتير قوي. في الاخر اعملوا اللي يريحكم. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لو عجبك ما تنسيش لايك وشير وسبسكرايب، وباي باي، اشوفكم الفيديو الجاي.